اقول لك اريد اقول لك شيء. شو تريد؟ اقول لك اللي هسه صايرة حرب، تعرف بالحروب وهاي السوالف؟ ايه. عندي لك فكرة، الا لو تخلينا نطلع تهريب البلدة ثانية من العراق. شنو هي؟ تعالوا وياي، خليني تعال، هذا عندي لك هاي. خلينا تعال جيب لي شي حاد. لا ما عندي. هذا عندي شي حاد، هاك حطها بعيد. يلا خلينا نكسر كسر. اوف يلا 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 تعال كسرنا. اقول لك انا جوعان، انا جوعان. وقتها. يلا يلا هذا دونر. تعال تعال هاي فلوس. ما تفيد. يلا. حلو والله. يلا تعال تعال. يلا يلا بسيارة الشرطة يلا. هذا مقتول. شوف اريد اقول لكم شيء. لا لا. شوف اريد اقول لكم شيء. بدي اقول لك شيء. انت هنا انا وياك تساعدني بكل شيء. فهسه اكو واحد طريب عليك تهريب، تعال اتصل علي، اتصل علي. إيه، خلنا ندق رقمه. يلا. وعليكم السلام. اقول لك التهريب مش قد هاي طايحة لك دولارين، 83 دولار، 38 دولار. السفينة القارب 2 ويلا تهبط. يلا يلا انا جاي جاي. اقول لك عندي لك فكرة الا لوز. شو؟ شوف راح نروح لهذا صاحب القارب، نروح نطقه، نروح نطقه واحنا نركب السفينة، نركبهم وناخذ نخمط فلوسهم ونروح. يلا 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 ابدا اقول لك يلا. يلا خلينا نجيب هذا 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 هاك، هذا اول شيء. شو هذا؟ هاك خلينا نجيب هذين المفاتيح. اكلتها ولك. لك يلا جبت تاخذ زنباخي. يلا يلا خلينا نروح. يلا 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 شباب. بنص الطريق فلوس. عجلي انا على والديكم. ايش سويت بي؟ ثم عليكم طوني يلا.